الله يساعدك. شلونك كابتن؟ رئيسنا الغالي. ايه. بروح ابوك، بروح ابوك، اريد اطلب منك طلب. ايه. اريدك تدايني شدتين. لا لا، بسيطة بسيطة ان شاء الله. شدتين دايني. معود قلقتنا من البارحة. ومهلة 6 اشهر. ايه. بيناتنا العباس 6 اشهر. ايه، دير بالك. ايه. ما عليك بهذا السابع، هذا السابع خلص، نبدا من الثامن. ايه. والتاسع. ايه. والعاشر. ايه. وال11. ايه. وال12. ايه. والواحد. ايه. 1/1 ما دبرت لك الفلوس. انا راح اسافر، ديروا بالكم على العراق، العراق امانه برقبتكم.